السلام عليكم خوتنا من الحداده لحداده، نحييكم كامل، مرحبا بكم مع وزارة العرائس عند اختنا اللي تخدم القاطو ما شاء الله تبارك الرحمن. هذه بمناسبة مولد النبي الشريف خوتنا، كاين قاطو الله يبارك ما شاء الله هايل، الله يبارك ما شاء الله. ها عندك الشمع، الطمينه، كفاية منايه ما شاء الله. خوتنا طلعوا لنا ال live خوتنا، ربي يحفظكم. هاي carte visite تاعها واش عندها la famille؟ عندها الفيسبوك وعندها الانستغرام وعندها التيك توك. تيك توك ثانيك عندها la famille، ثانيك عندها التيك توك. هاي الله يبارك ما شاء الله. وعندها les prix raisonnables la famille، عندها les prix ما شاء الله raisonnables باذن الله تاع كاع الناس، les prix تاع كاع الناس ما شاء الله. ال page يزيدوا يفهموا. ها؟ في ال page يزيدوا. في ال page احسن. ها هو الرقم تاعها، وفي ال page كذلك تزيدوا تفهموا بزاف صوالح. ها ذوق شو حبه، شوف شو هذه مليح، هذه وشنو؟ هذه مليحة. المولد لا لا هذه هذه صندوق هذه بسم الله مليحة. لوز la famille، والله الله يبارك، لوز والله غير ما شاء الله تبارك الرحمن، والله غير الله يبارك. هاي كلش en direct راهي. اضرب واحدة حسين، اضرب واحدة. احمد عطلو طمين. هذه واش هذه وشنو هذا؟ بسم الله. اضرب خير كبير الله يبارك ما شاء الله، خير كبير ما شاء الله. ها راكو 400 زيدوا بارطاجيو لها ال live خوتنا باش يطلعوا، واشتركوا في القناة تاعها تاع الفيسبوك، واشتركوا في القناة تاع الانستغرام خوتنا والتيك توك. اتعاملوا معاها ما شاء الله، دايرة les prix ما شاء الله خوتنا، دايرة les prix ولا غير خير كبير. لوزيه حسين ما شاء الله خوتنا، بارك الله فيكم على الدعم كامل تقدموه لنا، ربي يحفظكم. ننصحكم ها هي la page تاعها، هاي la page تاعها خوتنا، ديروا capture. عندها المولود، عندها الفاكهة، عندها الفاكهة، عندها تاع العراس كفاية منايا ما شاء الله. خوتنا استناونا، عندنا جديد في الفراش وكفاية منايا، استناونا بعد قليل ندير لكم live واعر باذن الرحمن. مرحبا بكم، بارك الله فيكم، نحبكم في الله. 58 ولاية خوتنا، 58 ولاية، نحبكم في الله، ربي يحفظكم، والسلام عليكم ورحمة الله.